نديطاي شويه بزاف من هنا قدام، ما غاديش نبقى نكتب لكم لي زونطري ولا سورتي حقاش غادي يكونوا ان شاء الله باينين. عندنا هيا لي زونطري وعندنا سورتي وحده. لي زونطري عندنا ا بي، سورتي عندنا سوا اس وكنديرو ا فوا بي. عندنا 4 ديال لي كومبينيزون. باش كنعرفوا شحال ديال لي كومبينيزون عندنا غيكون عندنا هنا في الطابلو، اش كنديروا؟ عندنا كنديروا جوج على بيسونس دو ان، سي لو نومبر دو كومبينيزون avec n هو لو نومبر دو فاريابل. عندنا هنا جوج ديال لي فاريابل في لونطري، يعني جوج على بيسونس 2 كتعطينا 4. يعني غادي نديرو 0 0 0 1 1 0 1 1. a fois b اللي هي 0 fois 0 كتعطينا 0. 0 fois 1 0، 1 fois 0 0، 1 fois 1 1. يعني بالنسبه لا فونكسيون a كتكون في حاله وحده كتساوي 1 الا كانوا جوجهم ايغال 1. يعني في الحاله الوحيده هي كتكون مثلا الفاريابل الاولى كتساوي 1 والفاريابل الثاني كتساوي. دابا الفونكسيون الثانيه هي الفونكسيون ما كتلف ليا لا لوا مع الفونكسيون. عندنا هاد الفونكسيون هادي السيمبول ديالها كيكون هكا على هاد الشكل هكا، حتى هي عندها جوج لي زونطري. عندنا مثلا ا بي، سوا كتسمى او سوا كتسمى اور باللونجلي. عندنا اوت وحده اولا سورتي وحده. في السورتي تكون عندنا ا بلس بي، يعني كندخلوا ا و بي كتعطينا ا بلس بي في السورتي، كدينا لا سوم ديالها. ندوزو دابا للطابل د فيريتي. هاد الطابل شويه سامبليفيه ماشي بحال الاخر كنديطاي بزاف. كيف ما قلنا عندنا جوج ديال لي فاريابل في لونطري، يعني في السورتي عندنا 4 ديال لي كومبينيزون. عندنا هنا بي، عندنا ا، هادي عندنا 0 0 0 1 1 0 1 1. عندنا لا سوم 0 بلس 0 0 0 1 1 1 0 1. بالنسبه ل 1 بلس 1 كتعطينا 1. لا فونكسيون هادي شنو كتقول لنا؟ كتقول لك خاص على الاقل يكون عندك واحد في لي فاريابل ديالك، سواء يكون عندك واحد اولا يكون عندك جوج ديال الوحدات. الا كان عندك جوج ديال زيرو عندك زيرو، خاص يكون عندك واحد. ندوزو دابا لا فونكسيون نون. هاد لا فونكسيون هادي كنمثلوها بهاد السيمبول هذا. هاد الفونكسيون هادي كتكون عندها اونطري وحده، يعني كتكون واحد الدائره اللي هي اللي كدير لينا لانفيرس ديال هذاك الفاريابل اللي درنا في لونطري. هنا عندنا اوت، دخلتي ا كتعطيك في السورتي ا بار، دخلتي بي بار على حسب الفاريابل اللي عندك. يعني طابل الفيريتي ديالو شنو غيكون؟ عندك هنا ا سورتي ا بار كتكون عندك 0 في لونطري كتعطيك 1، كانت عندك 1 كتعطيك 0. دابا الطابل دو فيريتي ديالها. دوزو دابا لا لوا نون اي، هي لا لوا اللي شفنا يا ربي الفونكسيون اللي شفنا قبيله الاي، ولكن هذه فيها لو نون، يعني فيها الدواره ديال لانفيرس. شنو غادي كيطرا في هاد لا فونكسيون هذه؟ بعد السيمبول ديالها هو هذا، فيه دواره قدام. هذا هو الفرق اللي كاين بيناتهم. دو زونطري سورتي وحده، سوا نون اي سوا ناند بلونغلي. في السورتي شنو كتعطينا؟ ا فوا بي، بحال الاي اللي كنعرفو كتزيد البار لانفيرس ديالها. يعني داك الطابلو د فيريتي اللي درنا قبيله هو نفسه غير كيتانفيرسا. كانوا عندنا لي زيرو كيوليو عندنا لي ان، كان الان كيولي زيرو. يعني نديرو دابا لا طابل فيريتي باش نشوفوا الفرق بيناتهم. عندنا هنا الأ، عندنا البي، عندنا أ فوا بي بار.
عندنا 4 ديال لي كومبينيزون لحقاش عندنا جوج ديال لي فاريابل 0 0 0 1 1 0 1 1. الا درنا ا فوا بي كيعطينا 0 فوا 0 هي 0، درنا ليها البار كيعطينا الان. 0 فوا 1 0، درنا لها البار كتعطينا 1. 1 فوا 0 0، البار 1. 1 فوا 1 1، درنا لها البار كتعطينا 0. هذا العكس ديال الاولى. هذا شنو كيقول لنا؟ انه في حاله وحده فاش كيكون كيساوي 0 لكن بجوجهم ما تبقى كيكون كلهم كيساوي الان. هذا هو الاختلاف الوحيد. يعني تقدر دير الطابل دو فيريتي الاولاني بحال هكا، تحط حداه الثاني وترجعهم دي بالك 0 كترجعوا كان كترجعوا 0. نفس الحاجه في هاد لو نون او، ها هي نفس الطابلو ديال الاخرى، غير كيتبدل هنايا. عندك هنايا دي 0 كيوليو دي 1، هنايا كان 1 كيولي 0. نفس الحاجه، يعني بلا ما نحتاج نعاودوها. نفس الشكل ديال النون اي هي في النون او، نفس السامبول ديال الاو كتزاد عليها غير ديك الدواره اللي كاينه هنايا هي اللي كدير لنا هاد الانفيرس. كندوزو دابا الفونكسيون او اكسكلوزيف ولا اللي كتسمى اغلبيه XOR. هاد الفونكسيون السامبول ديالها هو هذا، بحال السامبول ديال او، غير هي فيها واحد الشرطه هنايا. جوج ديال لي زونطري ا بي. لازم نقدر نكتبها مزيان. عندنا هذا هو السامبول، عندنا شرطه هنايا، عندنا جوج ديال لي زونطري. هادو كاملين هاد لي فونكسيون عندهم جوج ديال لي زونطري سورتي وحده. هاد الفونكسيون هادي في السورتي شنو كتعطينا ا XOR بي، اولا ا فوا بي بار بلس ا بار فوا بي. هادي هو السورتي ديالها. دوزو دابا للطابل دو فيريتي ديالها باش نفهموها اكثر. هذا هو الطابل دو فيريتي ديالها. انا عندنا ا بي ا بي ا XOR بي، 4 ديال لي كومبينيزون. عندنا 0 0 0 1 1 0 1 1. لا خدينا الأ عطيناها 0، هي 0 فوا 0. عندنا البي 0 درنا لها البار كتعطينا الان، بلس عندنا الأ 0 درنا لها البار كتعطينا الان فوا البي 0. شنو كتعطينا؟ 0 فوا 1 0، 1 فوا 0 0 كتعطينا في بلاصتهم 0. عندنا هنايا الأ 0 هي 0، غادي نضربوها في البي بار. عندنا البي هي 1 درنا لها البار هي 0، يعني كيعطينا التوتال هنا 0. عندنا هنا الأ بار هي 1 فوا 1، شنو كتعطينا 1. عندنا هنا الأ كتساوي 1، يعني 1 فوا 0 بار اللي هي 1 1 في 1 1. الأ بار عندنا هنايا هي 0، الأ 0 كنديرو لها البار كتعطينا 1 فوا 1 كتعطينا 1 1 بلس 1 هي 1، ولا 1 و 1 كتعطينا 1. هنايا عندنا 1 1. عندنا هنايا الأ 1 فوا 0 زائد 0 فوا 1 كيعطينا 0. هاد لا لوا او اكسكلوسيف شنو كتقول لنا؟ كتقول لك لا بغيتي في السورتي يكون عندك 1 خاص يكون واحد فيهم كيساوي 1. يعني بحال قلنا خاص يكونوا مختلفين. كان عندك مثلا الأ 0 خاص تكون بي 1، كانت الأ 1 البي خاص تكون 0. خاص يكونوا مختلفين باش يكون عندك في السورتي 1 حقاش هنا عندنا جوج ديال 0 عطاتنا 0، جوج ديال 1 عطاتنا 0. هذا هو البرانسيپ ديال الاو اكسكلوسيف. درس ديال اليوم ان شاء الله سهله. من بعد نقدروا نديروا ان شاء الله تمارين في فيديو اخر. كنتمنى تكون استفدتوا، واللي عنده شي سؤال يخليه في كومونتير. بالتوفيق ان شاء الله.